مدربنا افضل مدرب بالعالم. يلا يلا يلا، دخذ لك منا هذا الناعور ال Pro Max ودي منا انعدى منكم من قلتوا بنا صار ناعور Pro Max. والله العظيم تعدون، اقسم بالله حتى الريال من لعبوا وياكم انعدوا منكم خسارات، قمنا نخسر من لعبنا وياكم، قبلكم ما كنا نخسر ولا نعرف الخسارة شنو. اهلي يلعبوا وياكم تعدونه، تحجون بالبطولات تلغونها، تشجعون الفرق تخسرونها، شنو تحجون بيه تقعدوا على الرصيف. هو هذا بينكم جسر للطيبين مثال للمهيونين. مانشستر يونايتد ناعور الدوري الانجليزي فاز عليه وبالسيتي، وما ظل واحد ما فاز عليه. هاي المليارات صرفت على الفريق وين؟ لك استلمت فريق جاهز من فرانك ريكارد ببرشلونة وسواك علينا مدرب، ورحت دربت السيتي صرفت مليارات وتالي صرت مداس، يا يجي يدوسك ويعبر حالك حال برشلونة. اقسم بالله من قالوا برشلونة انت ابننا وابننا عدوك وصرت ناعور مالهم. اقسم بالله يا اللي يشجعونه يدمرونه، اقسم بالله يحجون بالبطولات يدمروها يطيروها، ونبقى بيتعاركون برشلونة وجوارديولا، واحد يقول الثاني انا انعر منك. عمي انتوا اثنينكم نواعير ونواعير Pro Max هم مو عادين. يلا لك انت اللي تقول ابننا ابننا وجوارديولا، وهسه تروح تخرمج نفسك مثل ما يسوي ابنك ابن الصفري.